البنات، السلام عليكم. كنتمنى ان شاء الله يكون كل شيء بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. كما وعدتكم دائما بوصفات سهلة وسهلة جدا في متناول الجميع. كنعتذر على طول الغياب شوية غبت عليكم، ولكن الظروف صحية. كنتمنى ان شاء الله الصحة والعافية للجميع. ومن هنا ان شاء الله بغيت نوريكم واحد الوصفه لانها سهله جدا. كيف ما كتعرفوا دابا مع البرد وداك السعال والكحه اللي كتجي للاطفال الصغار وما كنعرفوا ما نديروا لها. يعني الانسان ديما كيهرب من لي زونتيبيوتيك، ولكن ما في الاخر كنرجعوا ليها. وهاد الوصفه ان شاء الله غنتخلصوا نهائيا من اي حاجه سميتها انتيبيوتيك. غنتخلصوا من كلشي، من السعال بالنسبه للاطفال الصغار وحتى بالنسبه للكبار. ولكن هاد الوصفه احنا الناس اللي عندهم الوليدات كيعانيوا من وليداتهم اكثر منهم هما. حنا كنصبروا، ولكن الوليدات مساكن ما كيصبروش صغيورين. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا كاين زيت الزيتون، انا نوريكم الطريقه. وكاين سكينجبير، وكاين العسل الحر. كيف ما كتشوفوا معايا هاد الوصفه هادي، اول حاجه كناخذوها هي كناخذوا شويه زيت الزيتون، كنخلطوه مع نسخنوه مزيان فوق هكا، فوق العافيه، ايدينا فوق العافيه. وكندهنوا بشويه ديال السكينجبير، غير شويه ماشي بزاف. ونماصيو الوليدات، نماصيو ليهم مزيان الصدر ديالهم والجنيبات ديال الظهر، ديال جنابهم وظهرهم مزيان. ومن بعد كنسخنوهم مزيان، كنلويهم فشي زويف هكا يا حياتي، كنلويهم باش يبقاو سخان. وعاد من بعد كناخذوا رويس ديال المعالقه ديال السكينجبير، ها صغيره، يعني معلقه صغيره، رويس ديال المعلقه. وكناخذوا المعلقه هكا عامره ديال العسل الحر، وكنعطيوه للوليدات. وان شاء الله كيف ما كتشوفوا معايا من بعد هاد الوصفه ان شاء الله غداوموا عليها واحد 3 ايام. 3 ايام ان شاء الله غداوموا عليها. ومن بعد ان شاء الله غادي يكون غير الخير، والوليدات غتخلصوا من ديك الكحه. وهما ملي غياخذوا هاد الوصفه هادي غيبداو يردوا دوك حاشاكم، دوك التناخم وداك الشيء اللي كيوحل ليهم كلشي غادي يبداو يردوه. وان شاء الله كنتمنى لوليداتنا ولوليداتكم الصحه والعافيه. وان شاء الله بعد هاد الوصفه ان شاء الله ما غيبقاوش يعانيو من الكحه، وما غيبقاوش يعانيو من شي حاجه سميتها السعال. وكنشكركم ديما على التتبع ديالكم معايا، وكنتمنى ان شاء الله ديما تدعموني، كنتمنى منكم الاشتراك والدعم ان شاء الله، باش ديما ان شاء الله نكون في حسن الظن ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.